الحالة هذه؟ اول حاجه، واحد الفرحة اللي ماشي غير كبيرة ملي سيدنا الله ينصرو يقبلك في القصر مع الفرقه، وكتشوف هذا الشعب كبير في هاد Coupe du Monde، مع ملي خرج الشارع مع الشعب يفرح في هاد الماتشات، ملي كان كيعيطنا لله، بحال اللي تجمعنا الشعب كامل باش نديروا هذه الاضافه، وهذه فرحه كبيره، surtout اللاعبه اللي حطوا كلشي في ال terrain. شي حاجة بالحق انا ما ماشي انا عمري مع الجمهور، ديما كان عندي واحد ديك العلاقة اللي كيتيقوا ملي كنهضر كنهضر بنيتي، وبحال اللي كنقول ملي ما كتكذبش، ملي كتقول لي عندك في القلب ديالك، الناس كيحسوا بها، وحسوا ملي انا باغي نموت معاهم وحتى اللاعبه. donc ملي حسوا وهي داك اللقطات مع الام ديالك، اللاعبين كذلك مع الوالدات ديالهم، وانت كنتي ديما كتركز على هذه النقطة هذه، رضا الوالدين، النيه، مجموعة من الامور اللي خلقات. لا، شي حاجة اللي هي الصراحة حتى الجامعة والرئيس فوزي القجع عاونا بزاف. هادشي في الاول ما كناش عارفين واش غنجيبوا les familles ولا لا، ودرنا بزاف اجتماع باش نديروا le bon choix، وفي الاخر اكدنا ملي حنا surtout في la mentalité ديالنا حنا المغاربة خصنا نحسوا ملي العائلة ديالنا عنده المراة هي كتعاون الاولاد، وحنا جمعنا كل شيء، كان الاولاد، كانوا المراه، كانوا الوالدين ديالنا، ومور الماتش جات هاد الروح، جات بوحدها، سبحان الله.